يابا مايكو مرفوع وشي اكيد الجار المايك عمكم وتاج امهاتكم شيطان مخاوي جوكر ابن الانبار. وهذا مايك على تناحات كركوك طق شلع، لا محشوم لا خوي ولا ضلع، الجميع يقف باستعداد وبذنه يسمع سمع. ولد بلعت العيور احنا ابطال بهذا الشد وصار لنا سنين. خواتكم تكض العير يا ولد القعبه وتشتكي علينا ونصير مساجين. بطياز بنات كركوك طق شلع اخوت القحبه. تعالوا ونتبلع العيور انيك امهاتكم يا ولد القحبه ورجع التاريخ وشوفوا الماضي. اضرب امهاتكم بنعال الرياضي ولد بلعت عيورة ناية شانا وخواتكم قادي. ولد بلعت العيورة تفش بكساس امهاتكم العير وراح اسوي بكساس خواتكم انقراضي. ولد بلعت العيورة ناية شانا واعرفكم انا بنيت امهاتكم وجوكر بنيت امهاتكم ابد مو فاضي اضرب امهاتكم بنعال الراضي. ها اطياس كركوك طق شلعة فش بكساس امهاتكم الكاوية. ولد بلعت العيور انيك امهاتكم خيل كركوك ازدك السختة بالحاوية. اسوي بكساس امهاتكم لاوية. ولد بلعت ام العير اطياس كركوك. ولد بلعت العيور ابسط امهاتكم بعير سجاد. ولد بلعت العيور انيك امهاتكم يا ولد القحبان عن ابوكم وطبعك امهاتكم شيطان مالي حداد. ولد بلعت العيور خيركم وكبيركم قواد. ولد التنيج ولد بلعت العيور اذا اسمع واحد اخو قحبه يقدر يجر مايكه ويرده من كس امه راح ابده. ولد بلعت العيور انيك امهاتكم عير عكس امهاتكم مثل الحدة. على طياس بنات كركوك طق شلع والكبير والخير يقدر يرفع مايكه ويقول من كس امهاتكم عيري راح يبول. ولد بلعتم عير تاج امهاتكم الاميرال جوكر ابن القربية المسؤول. بو بكساس خواتكم يلا شيلوا ولد التنك.